اللهم إني أسألك أن ترزقني رزقا حلالا واسعا طيبا. اللهم بارك لي في ديني، وبارك لي في مالي، وبارك لي في صحتي، ولا تقبضني إلا وأنت راضي عني. اللهم آمين يا رب العالمين. السلام عليكم، مساء الخير، مساء الأنوار. إن شاء الله يا ربي la vidéo تاعي توصلكم وانتم في أحسن حال. صحة فطوركم، رمضان كريم. اللهم تقبل منا ومنكم صالح الأعمال. وكالعادة والعوايد طلة ظريفة خفيفة، juste باش نقولكم صحة فطوركم. وكالعادة طاولة بسيطة جدا، toujours بدون أكل، طاولة في نفس الوقت أنيقة بالألوان الجميلة، وراح تكون أجمل ب les commentaires تاعكم، ب les likes تاعكم. Toujours نقولكم ما تنسونيش من les likes، من les commentaires. ان شاء الله يا ربي تكونوا فطرتوا مليح. ان شاء الله هاد العواشر الاخيرة ولا هاد الايامات الاخيرة من شهر رمضان، نقولكم ربي يقدرنا ويقدركم، ربي يتقبل منا ويتقبل منكم. Et voilà، هذه هي. toujours انا نقولكم الطله تاعي toujours تكون خفيفه، وخاصة في شهر رمضان راح تكون أخف وأخف، وكامل عارفين علاش. يعني كل امرأة في شهر رمضان beaucoup plus elle est occupée، سوا مع وليداتها، مع دارها، مع روحها، مع المطبخ. ربي يقدرنا كامل، ربي يتقبل منا كل شيء، الصدقة، الصيام، القيام، الصلاة، كل شيء يا رب. الله يصلح وليداتنا ويصلح وليدات كل المسلمين. اللهم اجعلنا ممن يقومون رمضان ويصوموه ايمانا واحتسابا. اللهم اجعل شهر رمضان شهر عز للإسلام والمسلمين. Toujours نقولكم n'hésitez pas de vous abonner، de lâcher like، رايكم بزاف يهمني. Et toujours كيما وعدتكم راح نحاول اكيد كل يوم نحط المائدة تاعي، juste باش نقول لكم صحة فطوركم، وتاني pour faire plaisir حنيفة اللي طلبت مني هذا. Voilà، وتبقى toujours الطاولة فارغة. نقول لكم السلام عليكم، à bientôt ان شاء الله، سلام.